كيقول لك تحياتي يا رئيس عبد الاله، شكرا على المعلومات المفيده. السؤال ديالي على الترقيعه ديال الصنور، اش من نمره؟ خويا ياسين، تحياتي. وهذا السؤال جاوبت عليه اكثر من مرة كنظن، ومع ذلك انا معك خويا ياسين، مرحبا والف مرحبا. هاد الصيد على الصنور راني كنت دوزت واحد المونتاج كامل ديال الصنور، الا رجعتي الفيديوهات اللي قبل غادي تلقاه، ولا ما رجعتيش انا غادي نقول لك. بالنسبة للصنور، الترقيعه ديالو من 100 حتى ل 120 حتى ل 140 على حسب الاماكن اللي كتصيد فيها. الا كانوا هذيك الاماكن اللي كتصيد فيها انت فيها الصنور الوحش، انا كنهضر خصك تفهمني، الصنور الوحش يعني كاين الصنور ديال 14 كيلو، 20 كيلو، 16 كيلو، 15 كيلو، يستحسن دير الترقيعه ديال 140 ل 120. الا كانت هذيك المنطقة فيها الصنور ال moyen مثلا ديال 6 كيلو، 7 كيلو، 5 كيلو، يعني تيكون كثير قليل في كيفاجئك شي وحش، خدم غير بال100 حتى ل120. ومن الاحسن ترجع للفيديوهات اللي كاينه لتحت اللي فيهم المونتاج ديال الصنور، غتشوف حتى المونتاج كامل بالطريقة ديالو وغتستافد اكثر. خويا ياسين، مرحبا.